السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كي دايرة صحيحتكم؟ كي دايرين مع الصهوطات؟ ايوا كيفاش دوزتوا العطلة؟ كلشي مزيان؟ ياك بخير على خير؟ شنو كتعاودوا؟ ايوا اليوم غادي ندير الطريقة، بغيت ندير واحد شوية المسمن ديال الخليع، ايوا قلت نشاركو معاكم. ايوا هادشي اللي كاين. والله العظيم فين ما كنبغي ندير شي حاجة كنقول خصني نشاركها مع البنات باش حتى هما يستافدوا مني وانا نستافد منهم. ايوا عندي دابا سميتو هاد الطحين ديال ميمونة، هذا هو اللي كنخدمو دائما، كنصايب به المسمن، كيعجبني، وكنصايب به الكيك، كندير به كل شيء، يعني ماركة زوينة، ماركة زوينة بزاف. ايوا هادشي اللي كاين. انا ديما كنبغي هاد ميمونة. وعندي هنا الطحين، هذا الطحين الحرج ديال اتقان، حتى هو كنديرو، حتى هو زوين زوين بزاف، كيجي به المسمن غزال. ايوا دابا غادي نبدا معكم الطريقة ان شاء الله. ايوا غادي نديرو هنايا جوج زليف ديال الطحين، غندير جوج زليف ديال الطحين ديال الفورص، بسم الله. ها وحده، ها جوج، هادي عمرتها يمكن شوية على الاخرى ولكن ماشي مشكل، حيت ما بغيتش نصايب بزاف، بغيت نصايب غير شوية. ها هو غادي ندير هذا، كنغربلو اللي تكون فيه شي حاجة، هو راه نقي ولكن ضروري بنادم يتاكد مع تكون شي حاجة تمايا ولا. غادي ندير دابا الزليفه ديال طحين حرش ديال الفينو، ما عمرتهاش بزاف، حتى غنغربلو، حتى غنغربلها. سمحوا لي راه كندير المونتاج وكنهضر، كتلف ليا الهضرة بعض المرات كنسى شي حاجة. خلطتو، درت فيه معلقه ديال الملح صغيرة، معلقه ديال سنيده، ندير فيه فانيا، فاني كيجي زوين في المسمن، هي درتها صافي. هادشي اللي كاين. غادي ندير الماء دافي، يكون زعما حتى بارد ماشي مشكل، حيت دابا مع الحال سخون واخا يكون الماء بارد ما يوقع والو. وصافي دابا انا كنجمع العجينة، كنجمعها وكنزيد الماء بشوية بشوية، حيت العجينة ما خصها تكون لا جارية لا قاصحة. انا دابا كنجمع فيها، ما غنديرش لها الماء بزاف، حيت سميتو العجينة ديال المسمن ما خصهاش تكون خفيفة، تكون هي ديك زعما ما خفيفة ما ثقيلة. انا دابا ملي جمعتها في القصريه درتها فوق البوطاجي وكندلك فيها. كندلك بها حيت فوق البوطاجي كدلك مزيان احسن من القصريه. كندلك فيها ودابا تقريبا ما غاديش ندلكها بزاف، غادي نديرها في هذا البانيو، غادي نغطيها بواحد الميكا وغادي نخليها صافي تطلق شوية، واحد الساعة ولا ساعة ونص، وعاد ديك الساعة غادي نقطعها مع نغطيها بهاد البلاستيكه صافي، وغنخليها بحال هكايا صافي. هاني قطعتها صافي. فاش طلقات قطعتها كويرات صغار، حيت انا المسمن خليع ما كنكبروش. خليتها تطلقات، ودابا انا غادي نقرص المسمن. الخليع قطعته في سميتو، طحنته في ال hachoir، سمحوا لي، طحنته قطعته طريفات بالموس وعاد درته في ال hachoir باش يجي مطحون مزيان. صافي دابا انا كنقرص المسمن، قرصو مزيان، خصو يترقق. رقيته مزيان. دابا غادي ندير ليه سميتو الخليع. صافي كندير الخليع، كنقطعو طريفات صغار. صافي بحال هكايا. صافي كنطوي المسمنه بحال هكا، ولكن ترققو، خصو يجي رقيق، يجي مرق بحال هكا ياك. وكندير غير مسمنه، غير مسمنه وحده، ما كنديرش وحده في قلب وحده، كندير غير وحده. ما كنبغيش انا يجي غليظ، كنبغي يجي مرق مرق، يجي مرق بحال ورقة بسطيله. حيت دابا الا درت ليه الاولى والثانية غادي يجي غليظ وغادي يجي مدقس، ما غاديش يجي مرق وخفيف. انا كندير غير ورقة وحده صافي، ما كنديرش جوج. وكيجي لذيذ والله العظيم. كملوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر باش في الاخر تشوفوا المسمن كيفاش غادي، زعما المسمن كي غادي يجي. اثنين مسمنه بحال هكايا، عاودي الطرف الاخر. ايوا صافي هادشي اللي كاين، غنتبعهم كلهم بحال هكايا حتى غنكملهم. والله العظيم اي حاجة كنبغي نديرها زعما كنبغي نشاركها معاكم، كنبغيكم تشوفوها حتى نتوما تستافدوا مني ونستافد منكم، راكم عزيزين عليا. وإلا بغيتو تقولوا لي شي حاجة في ال commentaire قولوها ليا، ولا بغيتو تسولوني على شي حاجة قولوها ليا في ال commentaire. صافي غنتبعو كله بحال هكايا. ها هو كملتو دابا كامل، قرصتو كله، خليتو شوية تقريبا واحد 5 دقائق. يعني درت المقله كتسخن، دابا غادي نبدا نطيب ان شاء الله باذن الله. هكا دابا كنقرصو، ما كنديرش ليه الزيت بزاف شي بحال دابا، حيت هو تبارك الله راه فيه ليدام ديال الخليع والخليع، غير كنمس يديا شوية بليدام ديال الخليع وكندهنو، ما حيت صافي هو تبارك الله راه فيه ليدام. كندير غير شوية شي صافي. صافي المقله كندير فيها 4. المقله تبارك الله كبيرة كندير فيها 4، والمسمن ما كبيرش بزاف، هو هذاك كيعجبنيش انا داك المسمن الكبير، كيجي شوية بلدي. دابا هاد المسمن كيكون ما كيكونش كبير بزاف كيجي زوين. ها صافي غادي نقلب هادو، عاد غادي نزيد وحده اخرى. دابا انا قرصت هذيك الاخرى، غادي نقلب هادي صافي، وغادي نكحزها باش ندير الاخرى حداها. صافي انا دابا درت 4 وكنقرص الاخرى كنوجدها. يلا. نقلب هادي، نقلبهم كاملين. صافي انا دابا قلبتهم كاملين. ودابا انا ما كنبغيش نطيبو بزاف، ما كنبغيش نحمرو، حيت دابا انا بحال دابا ملي كطيبيه نص ديال الطيبة كتخليه تيبرد، كنجمعو في السلوفان، كندير كل 4 ولا 5 بوحدهم، كنديرهم في السلوفان، كنديرهم في ال congélateur. وملي كنبغي نجبد كنجبد غير قياس، ما كنجبدش المسمن كامل. ديك الساعة فاش كنسخن المقله كنبغي نسخنهم كيكملوا في الطياب، كيجيو بحال يلاه ديك الساعة عجنتي المسمن، ماشي بحال ملي كيتحمر. ملي كيتحمر وكيطيب صافي مزيان، فاش كتبغي تسخنيه كيجي بحال المسمن، كيبان بحال راه قديم. ولكن فاش كطيبيه غير النص ديال الطيبة، وملي كتبغي تسخنيه كتجبديه عاد عاوتاني تكملي ليه التحمر كيجي مزيان. ايوا هادشي اللي كاين. نتوما شفتوا دابا انا ما محمراش بزاف. دابا غادي دابا فاش كيطيب كنخليه حتى كيبرد مزيان، وكندير السلوفان وكنديرو في ال congélateur، وكنبدا نجبد غير قياس. صافي هادشي اللي كاين. ساعة انت كتعمري لاله واحد البريريد ديالاتي، كتوجدي الصوينيه، كتكوني جابده المسمن بعدا بواحد 10 دقائق حاطاه باش يتطلق، كتسخني المقله صافي، وكتعاودي تاني تبدي منها كيسخن منها كيتحمر، كيجي بحال يلاه ديك الساعة طاب. هادشي اللي كندير ليه انايا، كندير لا الملاوي لا المسمن الاخر العادي اللي ما فيه والو كله، يعني المسمن كله ما كنطيبوش بزاف. يلا انا كنقلب دابا، انا قربت ان شاء الله نكمل قلب المسمنه باش ندير هاد الاخرى. انا والله الا بغيتكم تجربوا هاد المسمن كيجي زوين، كيجي زوين بزاف والله العظيم، يعجبكم، كيجي لذيذ مع واحد مولاتي، واحد مولاي البريريد ديال اتاي. انا قلت لكم مولاتي مولاي البريريد ديال اتاي مشحره لاله وبالنعناع، بالنعناع الملقم على برع، على برع. ايوا انا كنقلب. ايوا شفتوا المسمنات كي جاو، ما شهيتكم فيهم. عرفتي شحال لذاذ والله الا بنينين، ما شهيتكمش في هاد المسمنات والله. ايوا صافي انا قربت نكمل ان شاء الله. شو القصريه ما فيها لا زيت لا والو، غير كنمس غير الريوس ديال صبعاني باش ما يجيش عاوتاني كيقطر بليدومات وداكشي. والبوطه ما تكونوش مجهدين البوطه باش ما يتخطبش لكم المسمن، يعني يتحرق وهو من الداخل راه ما طايبش. البوطه ما تكونش فاش المقله تسخن مزيان، غير سميتو تكون البوطه قليله، ماشي ميته ماشي قليله. تبارك الله وصلى على النبي على مسمن والله الا زوين. كيجي مورق، كيجي مورق وكيجي زوين. ايوا تبارك الله هو المسمن وجد. شفتوا كيفاش جا كثير، وراه غير كي ما تقريبا ما كاملش كيلو، جوج زليف، شو زليف ديال الطحين شو تبارك الله مرق، شو كيدير كيشهي، شو كي داير جا زوين. تبارك الله مرقه، شو كي داير. داير بحال الورقه. انا مزيناتو. ايوا هادشي اللي كاين، هذا هو الشكل النهائي، ونتمنى يكون عجبكم وما تنساونيش من البصيمات و commentaire يكون زوين.